اتكلمنا على بشوات يعني، ده الاثنين بحيره دول، بحيره دول دي انا روب دي بتعمل ايه؟ بتقلل الحمل اللي داخل بتاع الصرف اللي داخل، تمام؟ علشان انا اقدر اعلق، واخد بال حضرتك؟ فدي شغلتها انها بتقلل الحمل للنص، تمام؟ المايه هنا التنشن تايم هنا بيقعد 15 يوم وهنا 15 يوم. عندنا مسطحات حضرتك تستوعب. طيب يا فندم، هو ده النهارده انا عايز اعرف تحليل المايه دي ايه؟ لان ممكن انها برده تستغل، دي مشكله. ده صار تسمع يا فندم، يا فندم لو سمحت ما تقاوحش، مش بتاعتك انت، بتاعتك انت راجل بتاع مايه وصرف. انا بوصف الوضع خلاص، يبقى مش بتاعتك فما تقاوحش لو سمحت. في جهات هي اللي المفروض بتبقى شغاله في هذا الموضوع، انا عايز اعرف النهارده. ما هو النهارده اهو احنا كان المفروض التخطيط انها تروح على مصرف بلديس. طب النهارده دي معالجه ثلاثيه، هو كلمه معالجه ثلاثيه دي فاهم ايه؟